فرصة. انا قبل ما احكي باي شيء، هاي السنة فرصة تقليص نفسك. السنة التجي راح يرجع العلمي واحد، الكتب راح تتغير، التقليص ما يرجع. هاي 3 سنين، هاي فرصة بعد ابد ما تجي مثلها. بخصوص المراجعه، لو مراجعه واحدة عندكم سؤال عنها؟ بلشتوا مراجعه انتم لو بعد؟ هي وحده كافيه. راح اضرب لكم ابسط مثال. انا الرياضيات راجعتها بشهر الرابع، اول شيء 10 ايام خلصتها، ما لحقت اراجع، ما بسبب تراكمات ما راجعت مراجعه ثانية. اجت الامتحانات، بيوم الامتحان مراجع مراجعه واحده، راجعت ثلاث افصل، هم فصلين. اول شهر فصلين، الاول والثاني. دخلت الامتحان انا مراجع فصلين من الرياضيات، ضام الكتاب مال الرياضيات دا اقرا كيمياء، ضام الكتاب مال الرياضيات دا اقرا كيمياء على مود اشوف اهلي انه انا ما راح اجل، بس ببالي تاجيل. بباب الامتحان كانوا يقولوا لي: الوليد، ادخل بس شوف الاسئله. عاد حليت ست اسئلة مال الفصل، ستة فروع مال الفصل الاول والثاني، اجني 60 درجه. ظليت قاعد، كان الفصل الثالث والرابع يعني تقريبا 5 اشهر 4 انا ما تذكرت مال rule ومعدلات زمنية 10، صارت درجتي 80. قلت هاي خلينا امتحن. بقى فرعين، شو اسوي لهم؟ مال الخامس والرابع. هل كتبت خطوات شيء؟ ما خليتها فارغه، جت درجتي 93. يعني المراجعة ما لها اي علاقه، وحده، اثنين، ثلاثه، المهم ضبط ماده. هالفترة ضبط ماده، اقرا وزاريات وهاي. اتمنى.